السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. طبعا بعتذر على صوتي بس علشان انا لسه في بداية دور برد يعني وكده. ف كان المفروض ان انا كنت عايزة والله يعني الفترة اللي جاية دي انزل لكم عروض من محلات زي ما اتعودت معاكم، ولقيت ان انتوا يمكن ده اكتر محتوى عجبكم. بس قلت يعني يلا علشان ما نتأخرش عليكم بقى في الفيديوهات وكده. كنت بعمل الأكلة البسيطة دي وقلت ان انا اشاركها معاكم. آه، زي ما انتوا طبعا شفتوا في بداية الفيديو انا كنت بعمل كفتة مع رز وكده. فقلت يعني افتح كاميرا كده ونشوف مع بعض الطريقة بتاعتي. آه، هو انا كان عندي نص كيلو لحمة مفرومة. وطبعا مش عايزه اقول لكم تجاربي المأساوية قبل كده، ان انا كنت دايما بفرم البصل واقوم حاطاه على طول على اللحمه. بعد كده كانت ما بتبقاش يعني ماسكه نفسها على السيخ بسبب السوائل الكتير اللي بتبقى موجوده فيها. بس افتكرت انه كانت تيتا زمان بتقولي لا لازم نصفي البصل. فتمام يعني قشطه. فبقيت اللي انا بقى يعني اشيل مية البصل خالص واخد اللي هو تفل البصل ده، وهو ده بس اللي بحطه على الكفتة يعني. اللي كان قبل كده دوت كان عندي رغيف فينو. يعني خلاص هو قرب ينشف، هو كان بايت. ف يعني بليته كده وعصرته كويس قوي من المية وحطيته. وبعدين حطيت معلقتين بقسماط. ودي بقى التوابل بتاعتي 11 بهار، مع اللي هو بودرة الدمجلاس. بعشقها في كل حاجة فيها لحوم زي ما قلتلكوا. الخطوة اللي انا حبيت اعملها ودايما بعملها في اي حاجة ممكن تليقي معاها، ان انا احط معلقة سمسم من ساعة ما انا عرفت فوائده عاملة ازاي، وان هو فيه كالسيوم اكتر من اللبن 7 اضعاف. وانا اصلا طبعا ما بحبش اللبن ولا الاجبان، فقلت لا يعني خلاص تمام. كمان عندي حتى سليم تقريبا كده طالع زيي. حاولت كذا مرة اعرض عليه ان هو يشرب لبن وكده، بس هو ما بي يعني اللبن هو اللي ما بيحبناش يعني. فقلت خلاص طالما السمسم فيه فوائد هايلة كده فليه لا، وهو مش غالي قوي يعني. فبقيت احطه بقى في اي وصفة ممكن يعني تبقى عادي، ممكن احط فيها السمسم، فبحطها مثلا ممكن في البانيه وانا في اللي هو البقسماط بتاعه، الكفتة زي ما انتوا شفتوا وهكذا يعني. طبعا هنا اللي كنت بوريها لكم دي كانت مية البصل، اللي هي انا اخدت التفل بتاعها عشان هصبع بيها. يعني كل لما اجي اصبع هبل ايديا و... واصبع بيها بتدي طعم حلو. انا طبعا بهرتها، حطيت لها ملح وفلفل وكده برضو يعني، ما سبتهاش على كده. وهنا ما كنتش عارفه احط الموبايل فين، وعايزه اوريكم انا بصراحه بصبع الكفته ازاي. فحطيته على اللي هي العلبه بتاعه التوابل دي، وقلت اوريكم صباعين كده يعني. لو انتوا وصلتوا لحد هنا يعني ما تبخلوش عليا ان انتوا تعملوا لايك وشيروا الفيديو لناس يعني ممكن يكونوا يعني بيحبوا المحتوى ده وكده يعني، واشتراك بقى وحركات وبتاع، ويا ريت كومنت كده مثلا عشان عايزين نعلي المشاهدات، علشان تشجعوني اكتر ان انا انزل لكم حاجات يعني تكونوا انتوا بتحبوها. بس محتاجة اعرف منكم ايه رأيكم بقى في الحوار اللي هو بتاع محتوى تصوير المحلات ده. يعني انا بفكر انه ازود الموضوع بحيث انه يعني يبقى كل لما محل معين انتوا بتفضلوه يكون بينزل عروض او حاجة، فتقولوا لي عليه وانا اروح اصور لكم، بدل بقى ما تخرجوا وتروحوا تلفلفوا وتدوروا. انا عايزه اعمل حاجه كده اللي هو ابقى بوريكم كل اللي موجود في كل المحلات، بحيث انه اي حد يبقى محتاج ان هو ينزل يعني يشتري حاجه يبقى عارف هو رايح فين على طول، وعارف سعرها كام وكل حاجة. فايه رأيكم في المحتوى ده؟
يعني قولولي كده في الكومنتس لو انتوا شايفين المحتوى دوت حلو. تمام، ان شاء الله الفترة الجاية هنزل لكم منه كتير. بس انا بس يعني ايه محتاجة اظبط وقتي، عشان انا بعمل ده وانا بودي سليم ابني الحضانة وببقى مستنياه. ففي الوقت ده انا بعمل كده بصراحة. فعشان الايام دي المواعيد متلخبطة شوية، انا مش بصور كتير يعني. بس ان شاء الله باذن الله مظبطه لكم كذا مكان كده، ان شاء الله باذن الله يعني اتواصل مع اصحابهم واصورهم لكم ويعجبوكم. ده بقى هنا الرز البسمتي، نرجع لمرجعنا. عايزه اقول لكم يا جماعه ان انا الرز البسمتي المره دي ما كانش عاجبني، جبت اللي هو لونه بني ده. اول مره بصراحه اجربه فحسيته عامل زي البلاستيك كده. كنت مره قبل كده جبت اللي هو الرز اللي لونه ابيض، فكنت بجد حبيته اكتر من ده. ف مش عارفه تجربته كانت سيئه بالنسبه لي المره دي. فان شاء الله باذن الله لا، مش لو يعني جبت تاني مش هجيب اللي هو البني ده. او ممكن يكون العطار معرفش، فانتوا قولولي لو كنتوا تعرضتوا لنفس يعني التجربة دي. شاركوا معايا قولولي يعني اي رز ممكن يكون افضل في البسمتي يعني. او لو في مثلا ماركة معينة بتشتروها وانتوا شايفين ان هي بتبقى كويسة، ممكن يعني تعرفوني بقى عشان ابقى اجيبها، لان انا بصراحة قبل كده ما كنتش بجيبه كتير، كل فين ومين لما بجيبه. طبعا الفقرة اللي فاتت دي انا كنت بحاول ان انا اوقف الكفتة على سن الصينية، ولكن الموضوع فشل يعني فنيمتها وكده. طبعا ده كان الشكل النهائي. والله يا جماعة هي مش محروقة بس هي متحمرة. ف بس باي باي بقى.